اول حاجه في الشرح هنجيب ابره ونعديها من الخيط، تمام، ونعمل عقده، يعني اهو الخيط والعقده ونعدي الابره منه، هيس تبقى الابره كده. دي كده اول حاجه. تاني حاجه عشان نثبت الابره جوه البقره هنجيب حته سفنجه ونحشرها لغايه ما نوصلها للقرب الاخر الناحيه التانية، تمام. بعد كده بقى نمسك الخيط هنبتدي نلفه لغايه العقده، بس اهو نبتدي نلف واحده واحده كده. هنبتدي بقى هنا نحط الابره اهو، يبقى احنا كده عندنا ايه العقده على طول في دار الفتحه بتاعت الابره، ونلف الخيط بس ونخلي طرف الخيط كده، بقى كده جهزنا اللعبه. هنا بقى جينا للشرح. اول حاجه بنركز عليه، او طبعا هو معانا الابره اهي، دي الابره اللي هتتبلع ودي الابره اللي هنبتدي نطلعها بعد ما ابلعها، تمام. بمسك ازاي البخره؟ بمسك بالوضع ده، بمسك بالايد دي كده او بمسك من هنا بحيث ان انا ابقى مداري الابره بحيث ما حدش ياخد باله، تمام. دي نمره واحد. نمره اتنين، الابره بتبقى بالمنظر ده، باجي امسكها عشان ابلعها، كل اللي انا بعمله وانا ببلعها بلساني بجيبها في الحته دي بخبيها في المكان ده اهو. بصوا لو جيت حطيتها هنا اهو، طبعا الابره كده، بصوا الابره اهي مخبيها هنا اهي، بس بتكلم عادي يعني، فاهم يعني. حاول تتكلم بعد ما تبلع الابره، طول ما بلعت الابره وتوري له، طبعا هو مش هيلاحظ حاجه في بقك لان هي مش موجوده اصلا، هي مستخبيه في الحته دي، استحاله يشوفها. انا لو فتحت بقي اهو هتلاقيها مش موجوده. طبعا انت مخبيها، اتكلم معاه بقى بحس ان ايه، ما قالكش ان انت مخبي مش عارف تتكلم ليه كده الكلام ده. دي نمره واحد. نمره اتنين بقى، نيجي خلاص الابره اللي هنطلعها التاني بنعمل ايه بقى؟ ببقى ماسك بالمنظر ده كده وببتدي اسحب الخيط. اول ما الخيط يوصل اهو، يوصل عند الابره هنا، خلاص الابره طالعه، بعمل ايه؟ بتبقى ده كده الحاجات بالمنظر ده كده، ماسك كده اهو اهو، ضغط هنا وسحب الابره اهي بالعقده، الابره بتطلع هنا بتبقى متداريه في ايدي، اروح جاي قاطع، تمام. بعد ما عملت كده بمسك الابره احطها في الايد بالمنظر ده في صبعك كده، تمام. يعني انا اهي ابره في صبعي، حتى لو لفيت ايدي مش هتبان يعني، اهو بصوا اهو مش باينه الابره، كاني مش ماسك حاجه، كاني ماسك طرف الخيط ده. فببتدي اتحكم في الخيط اهو، باللي انا اشده كده او اشده كده، تمام، لغايه لما اوصله للعقده. لما اجي ببلع بربط مثلا، بنقول له ايه؟ بنقول له هات صبعك، فبنلف كده على صبعه وبنبتدي بقى نبلع الابره. الابره بندخلها ازاي؟ بصوا اهي نفس المسكه اهي، اهي لو جيت قربت اهو، اهي الابره اهي. طبعا الابره لما بيشوف العقده دي بيخليها كده، بتحس يفكر ان الابره مردومه في العقده، بس طبعا الابره منفصله عن العقده، دي عقده بس عشان تتحكم فيها عشان الابره ما تقعش من الخيط، تمام. يبقى احنا كده خرجنا الابره بتاعتنا. الابره الثانيه اللي احنا كنا بلعنا اهي، اهو ادي الابرتين اهو، زي ما انتم شفتوا خدعه قويه وجميله. بتمنى ان الخدعه لو عجبتكم، الفيديو عجبكم، ان تشتركوا في القناه وتفعل زر الجرس. كده وصلنا لنهايه الفيديو، سلام.